السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم إيكونوميست في الفيديو الجديد، فيديو ديال لا كونطابيليتي دي سوسيتي دو سيمستر 4 اللي غادي نبريزونتي فيه إن شاء الله الكوريكسيون ديال ليكزامان اللي هو ليكزامان نيميرو 1 ديال بروف أحمد جار الخاص بكلية الاقتصاد طريق جديدة عين الشق بمدينة الدار البيضاء جامعة الحسن الثاني. المهم هذا غادي يكون الابيزود رقم 1 حيت ليكزامان فيه 20 سؤال وخصو الوقت باش يتخدم، داكشي علاش غنقسمو على دو زيبيزود. دونك نبداو بالسؤال الاول. لي زابور اون ناتور كيساوي 5000 اكسيون كومبرين برودوي فيني 500,000 درهم، افونس ريسي 250 درهم، بري او سالاري 350,000 درهم. دونك عندنا هادو دونك كنعرفو بان la valeur nominale de l'action هي le capital social مقسوم على nombre d'actions. donc le capital social شحال كيساوي؟ حيت عندنا هنا غير لي زابور اون ناتور، غادي نجمعو هاد لي زابور. دونك عندنا برودوي فيني ابور اون ناتور، بالنسبه لافونس ريسي راه ابور ا تيتر اون ايرو يعني خصو يتنقص. بالنسبه prix au salarié apport en nature يعني 350,000 درهم. دونك هذا هو الكابيتال سوسيال اللي يخرج لينا 600,000 درهم. دونك يعني ان لا فالور نومينال دو لاكسيون هي 600,000 درهم نقسمو على 5000 تعطيني 120 درهم. دونك الجواب الصحيح هو بي. نمشيو لكيستيون جوج. اون كا دو فيرسمون انتيسيبي شنو كنديرو في ليكريتور كونطابل؟ الجواب الصحيح هو سي. في الكا ديال فيرسمون انتيسيبي كنكريديتيو الكونت ديال 44860 اوترو كونت اسوسي كريديتور. هذا باين. سؤال 3 عندنا لابيل ديال بروميير كار. ان اكسيونير détenant 2000 actions dont la valeur nominale est 280 dirhams. Donc حسبوا la valeur souscrite par هاد لاسوسيي هذا. كيفاش غنديروا la valeur souscrite؟ غنشدو 2000 نضربوها ب 180 غتعطينا 360,000 درهم. دونك هما قالك انه دار واحد الفيرسمون اونتيسيبي ديال 75%. يعني هاد 75% اللي دار ليها الفيرسمون اونتيسيبي اللي كتمثل 3 كار هادي إلي ليبيغي وبقات 25% نون ليبيغي. هاد 75% فيها واحد 25% اللي كتمثل ان كار هذا راه مينيموم ليغال بحال الاخرين مفروض عليه اللي هي 90,000 درهم. شحال بقات ليه؟ بقات ليه واحد 180,000 درهم. هذيك 180,000 درهم هي الفيرسمون اونتيسيبي اللي بشحال زايد على الاخرين. هما هنا هاد الكونساي دادمينستراسيون طلب غير 90,000 درهم غير الربع، ولكن هاد الشخص هذا هو شحال اللي بيرا 270,000 درهم. حنا بغينا فيرسمون اونتيسيبي غير داك الشيء اللي كثر من الاخرين. شحال هو كثر من الاخرين؟ 180,000 درهم. دونك الجواب الصحيح هو السي. نمشيو لكيسيون 4. عندنا اكسيون اونسيان 7500 actions, valeur nominale 200, valeur avant augmentation 440. Donc هنايا نقدروا نحسبوا لي كابيتال بروبر. لي كابيتال بروبر شنو كيساويو؟ لي كابيتال بروبر كيساويو النومبر داكسيون اللي هو 7500 نضربوهم في لا فالور افون لوغمونطاسيون اللي هي غتخرج لنا فيها دونك 7500 فوا غتخرج لنا 3,300,000. دونك هادي هي الكابيتال بروبر. دونك لا فالور ابري اوغمونطاسيون شنو كتساوي؟ كتساوي لي كابيتال بروبر زائد l'action nouvelle fois le prix d'émission.
وكنقسموها على اكسيون ancien زائد اكسيون نوفيل. كنديرو يعني نحسبو لا فالور ابري لوغمونطاسيون تساوي لنا 3,300,000 درهم ديال لي كابيتو بروبر زائد شحال من اكسيون جديده ايميز هي 1250 نضربوها في البري ديميسيون اللي هو 300. ها هو البري ديميسيون 300 ونقسمو على اكسيون القدام 7500 زائد الاكسيون الجداد 1250. دونك الا جينا حسبنا تخرج لنا 420. دونك غنحسبو دابا دي اس لو droit de souscription préférentiel اللي هو لا فالور avant l'augmentation اللي هي 440 moins la valeur après l'augmentation 420. دونك عطاتني 20. داك هاد دي اس كيمثل لو كاع يعني pour toute action nouvelle chaque associé كيحقق واحد لو كاع ديال 20. يعني هاد لاكسيون قال لك عنده 800 اكسيون. يعني باش نحسبوا لو كان ديالو نشدو 800 نضربوها في 20 عطاتينا 16000. دونك ها هو الجواب هو بي. 5 action ancienne 16000 actions, valeur nominale 200, valeur avant l'augmentation roi 300 dirhams, émission de 4000 actions libérées de 75% à un prix d'émission de 230. La banque est créditée de. Pour la question numéro 5, qui va changer pour la valeur débitée en banque, أول حاجة نشوفو نحسبو المونطون باش augmenter le capital. Le montant de l'augmentation de capital. Donc le capital augmente بشحال كيفاش كنحسبو كنشدو لاكسيون جداد 4000 نضربوها في 230 عطاتينا 920,000 درهم. هذا هو المونطون باش augmenter لو كابيتال. داكوغ دابا هاد 920,000 فيها واحد لابار ديال بريم ديميسيون. بريم ديميسيون واحد لابار ديال بريم ديميسيون. داك لابار ديال البريم ديميسيون شنو هو داك البريم ديميسيون شنو كيساوي البريم ديميسيون؟ البريم ديميسيون هو لا فال البري ديميسيون 230 ناقص الفالور نومينال 200 كتسنى 30. دونك باش نحسبوا البريم ديميسيون توتال كنشدو 30 كنضربوها في لا فالور لي زاكسيون جداد عطاتنا 120,000. دونك هاد 120,000 دونك البريم ديميسيون كتمثل 120,000. يعني بشحال المونطون باش اوغمونطا لو كابيتال اوغمونطا غير 800,000 درهم. حيت راه كنحيدو البريم ديميسيون. حيت علاش؟ حيت البريم ديميسيون إلي توتالمون ليبيري. ما عندوش ديك القضيه ديال بارسيالمون. بريم ديميسيون توتالمون ليبيري. هادشي راه درنا في لي فيديو ما شرحت هادشي ديال. دونك دابا هاد 820,000 درهم هادي راه توتالمون ليبيري. يعني ديريكتومون مشات لهادي لا بونك تليبيرات المونطون مشى لا بونك. دابا من هاد 800,000 درهم 75% اللي مشات لا بونك. يعني 75% هي 600,000 درهم. دونك المونطون ديبيتي اون بونك هو 75% من لوغمونطاسيون د كابيتال اللي هو 600,000 درهم زائد البريم ديميسيون 120,000 درهم. يعني 720,000 درهم. هادشي راه ديجا درناه في لي فيديو. ها هو 120,000 درهم. كيستيون رقم 6. Le 15/10/2018, on a appelé le 10e cas, dont la limite le 17/11/2018. Un souscripteur de 3000 actions, valeur nominale 410 dirhams, est défaillant. Les actions sont vendues au prix unitaire de 330, les commissions 550 dirhams, la banque est débitée de. حسبوا montant باش débiter la banque. دونك غنجيو باش نعرفو لو مونطون باش لا بونك اي ديبيتي. سؤال رقم 6 نحسبو le prix de vente, le prix de cession total.
هو عنده 3000 اكسيون، نضربوه في 330 درهم تعطينا 990 ألف درهم. دونك لونتربريز غتاخد داكشي اللي بقى اللي هما دو باغ نص، حيت دابا درنا لابيل دي دوزيام كار، بروميير و دوزيام كار غيتحيدو. دونك شحال بقى؟ غيبقى النص اللي هو غيبقى لينا نحسبوها 495 ألف درهم. درنا 495 ألف درهم لو مونطون ديبيتي باغ لا بونك. اما هاد لا باغ وا غياخدو هو. دونك لونتربريز هادي دونك نقصو منها لي كوميسيون اور تاكس اللي هما 550، هذا بقى لنا 494 ألف و 450. دونك هذا هو الجواب الصحيح، 494 ألف و 450. دونك الجواب هو سي. Question 7. Le 3-3-2019, on a appelé le troisième quart. Date limite le 7-4. Un souscripteur de 1500 actions valant 1400 est défaillant. Le 6-6-2020, les actions sont vendues. L'auto s'élève. Les actions sont vendues au prix unitaire. Les intérêts auto de 8% s'élèvent. C'est pour les intérêts de 8% et payant. دونك كيفاش غنحسبو لوطو ديال لانتيري دو روطار، كيفاش نحسبو لي بي لانتيري دو روطار. دونك نعرفو ان لا اي بي هي لا بار روطاردي كنضربو في لوطو و كنضربو في مثلا نومبر دو جور ولا لي موا ولا شي حاجه واحده ام، ومهم الا كانوا هاد ام موا كنقسم على 1200 مثلا. اي بي لا بار روتارداتير هو هاد الاكسيونير عنده 1500 اكسيون سوسكريت. لا فالور نومينال هو 400 درهم. دونك يعني ان ناخدو 1500 غتعطينا 600 ألف. دونك حنا طلبنا تخوازيام كاع يعني الربع ديال هادي 150 ألف درهم. دونك إلي غوطارداتير في الربع على 150 ألف درهم. دونك نجبدو 150 ألف درهم ونضربوها في 8 ونضربوها في عدد الشهور على 1200. عدد الشهور هو شهرين. كيفاش على الشهرين؟ حيت عندنا من لو 7 عفوا من لو 7 4 حتى لو 6 يعني شهرين بحساب شهرين يعني جوج. إلا جينا حسبنا تخرج لنا 2000. دونك الجواب الصحيح هو سي، هو 2000. كيستيون 8. Le 12-4-2019, le conseil d'administration appelle 25%, date limite le 25. Un souscripteur de 140 mg n'effectue le versement que le 17-7. Les intérêts de taux s'élèvent. يعني نحسبو عاوتاني أوسي لي زانتيري نفس الطريقة كنخدمو. يعني هو ان سوسكريبتور 140 ألف درهم، ناخدو الربع ديالها مرة أخرى اي بي عندنا 140 ألف درهم نقسمو على 4 باش نحسبو لاباغ اللي دار فيه هو الغوطة. عطاتني 35 ألف درهم. هذا هو لاباغ غوطارداتير 35 ألف درهم. نضربوها في لوطو هو 7% ونضربوها في النومبر دو جور ولا لي موا نشوفو حنا واش لي جور ولا لي موا. دونك عندنا دات ليميت هو 20/5. هو الفيرسمون ما دار حتى لو 17/7 يعني نحسبو شحال من نهار. حنا غنخدمو بلي جور ماشي بلي موا، بلي جور يعني غنقسمو على 36 ألف. هذا نخدمو بلي جور. هادي 7 بلا بورسونتاج، هادي غير 7%. 7 حيت ما كنديرش البورسونتاج، هادي غير 7 حيت كنقسم هاديك 100 كنجيبها لتحت غير 7. 36 ألف نحسبو لي جور. عندنا من لو 25 حتى لو 17/7 يعني هذا فيه 31 يوم. دونك 31 ناقص 20 عطينا 11 زائد 30 يوم لشهر 6 زائد 17 يوم كتعطينا 58 يوم. دونك 58 ونحسبوها عطاتينا 394.72.
هو الجواب هو بي 394.72. كيسيون تسعود. Les apports en nature هما 2500 actions comprennent verser avance versée 150,000 درهم et faire recevoir 150,000 درهم installation électromagnétique. Donc la valeur de l'action est بحال السؤال الأول. Donc نجمعوا les apports. هذا apport en nature كلهم apport en nature، يعني نشدو 150,000 درهم ديال avance reçue زائد 150,000 درهم ديال لي effets recevoir زائد 600,000 درهم ديال دونك الكابيتال سوسيال يخرج لنا فيه 900,000 درهم. دونك باش نحسب لا فالور نومينال غنشد هادي غنقسمها على 1500 غتخرج ليا 360. هو الجواب الصحيح 360. كيستيون 10 اخر كيستيون. Le conseil d'administration appelait le 3e et le 4e quart بجوجهم يعني النص. Date limite le 15/4. Un souscripteur de 90,000 dirhams n'a effectué le versement que le 28/6. Les intérêts au taux سالب، يعني نحسبوها مرة أخرى لي بيا ديالو. دونك هو نفس الطريقة، هو عنده 90,000 درهم. نورمالمون حنا التخوازيام كاتخيام يعني النص، طلب لي النص يعني 45,000 درهم. يعني باش نحسبو لي بيا ديالو انتيغي برودوي اسيميل ديال الغوطار 45,000 درهم، نضربها في لوطو اللي هو 5%، نضربوها نشوفو واش النومبر دو جور ولا لي موا ولا شي حاجه. عندنا دات ليميت من لو 15/4 هو ما دار حتى لو 28/6، يعني نحسبوها تاني بالشهورة، يعني نحسبو تاني الشهورة من لو 15/4 حتى لو 28/6، من لو 15/4 حتى لو 28/6 نحسبو شحال من شهر. الطريقة اللي درنا في الأول شهر 3 فيه 30 يوم، 30 ناقص 15 يعطينا 15. شهر 5 كامل فيه 31 يوم زائد 28 يوم ديال شهر 6، دونك هي 74 جور. دونك غنجيو هنا غنديرو 74 دونك نقسمو على 36,000 حيت خدمنا بالشهور بالايام، اما الا كنا خدمنا بالشهور غنديرو نقسمو على 1200 دونك غتخرج لنا 462.5. دونك هذا هو الجواب الصحيح، هو 462.5. جيسبيغ انكم استفدتوا من هاد الكوريكسيون هادي. هذا ليبيزود الاول، حتى ليبيزود الثاني ان شاء الله وغنكمل هاد ليكزامان ديال بروف امجار ان شاء الله. وان شاء الله غنحاول انني نزيد سي اكزامان اخر ديالو ان شاء الله باذن الله تعالى، سيرتو هذاك اللي فيه داكشي ديال لا فالور ماتيماتيك ولا فالور فينانسيير وداكشي ديال لي ميثود ديفالياسيون ديال لي زاكسيون. الى اللقاء.